السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم معايا فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع التفاحة. شرحنا مع بعض أكتر من مربع لأشكال الفاكهة، والنهاردة هنشرح مع بعض مربع التفاحة، وأتمنى يا رب إنه يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول إعجابكم. ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هستخدم معاكم خيط صوف متوسط السمك، لكن طبعا انتوا عارفين وقلنا اكتر من مرة انواع الخيوط اللي بنستخدمها ايه لمفارش السفرة. هستخدم الخيط مع ابرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية اول حاجة ببتدي استخدمها هو اللون الاحمر، لون التفاح، او اللون الاخضر لو انت طبعا بتحبي التفاح الاخضر، بس المربع بيكون مميز جدا يا بنات باللون الاحمر بصراحة. في البداية بكون دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية بشتغل 12 عمود بلف على 2 من الأصابع، بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط بالشكل ده. أرجع للخلف وأجي للأمام، مش هجيب الخيط جنب بعضه، لأ بجيبه عكس بعضه بشكل حرف الإكس وأرجع تاني للخلف. هلف إيدي، عندي حلقتين، الحلقة الأولى بدخل بيها بالإبرة تحتها، وبكون فوق الحلقة التانية أسحبها من تحت الأولى. هلف إيدي واحدة واحدة بخرج الخيط من على الأصابع، واتاكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائره السحريه زي ما احنا شايفين. طرف الخيط الغير متصل بالشله بحافظ عليه لانه يقفل لي الدائره السحريه في النهايه، وطرف الخيط المتصل بالبكره برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. قبل ما ابتدي اشتغل داخل الدائره السحريه لازم اقفلها. بنقفلها ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط واخرج منها كده، بكون عملت سلسله. السلسله دي قفلت لي الدائره السحريه، وفي نفس الوقت هتكون جزء من ارتفاع الغرزه الاولى. غرزتنا ارتفاعها بيكون طبعا غرزه العمود بلفه بيكون ارتفاعها 3 سلاسل. هعتبر نفسي اشتغلت منها واحده، بكمل عليها بس كمان 2، يبقى كده 2 3. بنعتبر الثلاث سلاسل دول هم اول عمود بلفه، بكمل بعضهم 11 عمود بلفه داخل الدائره السحريه. في البدايه كده لو لقيتي الدائره واسعه شويه، طرف خيط البدايه اهو بتشديه بتضيقي المركز او سنتر الدائره زي ما انت حابه. بنشتغل بقى العمود بلفه بشكل طبيعي ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط لفه واحده لانه عمود بلفه واحده، بقى معايا حلقتين. هدخل داخل الدائره السحريه الف الخيط واخرج. معانا على الابره 3 حلقات، بلف الخيط وبخرج من حلقتين، بتبقى معايا حلقتين، بلف الخيط واخرج من حلقتين بالشكل دوت، بتبقى معايا حلقه واحده على الابره، ودي دايما بتكون موجوده معانا. كده اشتغلنا عمود 2 3، وبكمل لغايه ما بيكون معايا 12 عمود بلفه. هكمل وارجع كده. وصلت معايا 12 عمود، نبتدي نعدهم: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 عمود بلفه. في النهايه بشد خيط البدايه اهو، بقفل منتصف الدائره زي ما احنا شايفين، مش باين حتى اي فراغ. في تالت سلسلة ارتفاع بعد بس السلاسل، بعد ما قفلنا كده ابتدي اعد. ده 1 2 3، بدخل ارفع الحلقة الامامية كده بالشكل ده على الابرة في الاول، وبعد كده انزلها تحت وارفع على الابرة المطب والحلقة اللي ورا. بعد كده هحط معايا كمان، نضيف كمان على الابرة خيط البداية، وبعد كده الف الخيط واسحب من تحت الحلقات دي كلها، ومن تحت الحلقة كمان اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. بالشكل دوت بكون قفلت خلاص الدائرة بتاعتنا. خيط البداية بخليه معايا في ظهر حرف الفي او في ظهر الغرز، وابتدي اشتغل عليه. السطر اللي جاي لسه مستمرين بنعمل تزايد، لسه محتاجه ان انا اكبر حجم القرص بطريقه التزايد بالدائره. الغرزه بيكون فوقيها غرزتين، يعني بشتغل فوق كل غرزه مرتين. كل عمود بيكون فوقيه 2 عمود بلفه، 1 2 3، وبعتبره اول عمود بلفه في الفراغ الاول، وكمان مره في نفس الفراغ هو هشتغل كمان عمود بلفه. الفراغ اللي بعده، العمود اللي بعده رقم 2، بدخل اشتغل فوقيه 2 عمود بلفه، انكريز تزايد، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. الغرزة رقم 3، وكل الغرز اللي جاية بشتغل فوق كل غرزة مرتين، 1 2. بالشكل ده بيكون معايا في نهاية السطر 24 غرزة حشو، لاني بشتغل ال 12 وبزود على كل واحدة فيهم كمان واحدة، فبيكون معايا 12 كمان، بيكون معانا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني، وفي النهاية بعد ما بقى معايا 24 واشتغلت على 12 غرزة، بروح لتالت سلسلة ارتفاع، بدخل وبقفل فيها بغرزة منزلقة. كده خلاص خيط البداية خلاص بنكون اشتغلنا عليه لغاية ما وصلنا لنهاية السطر، وباقي حتة صغيرة خلاص بقصها. السطر اللي جاي لسه مستمرين بنعمل تزايد. التزايد عندي هيكون عندي اول غرزة مفيش فيها تزايد، بشتغل فيها غرزة واحدة بس، تاني غرزة بشتغل فوقيها مرتين، يعني 1 2 1 2، وهكذا لغاية طبعا نهاية السطر بيكون معايا 36 غرزة.
كل سطر معايا بيزيد بنفس عدد غرز البداية. يعني انت لو ابتديتي الدائرة بطريقة التزايد بالدائرة ب6 غرز، هتبص تلاقي كل سطر بيزيد معاكي 6 غرز. لو ابتديتي ب12 هتلاقي كل سطر بيزيد معاكي 12. لو ابتديتي ب18، اي رقم بتبتدي بيه الدائرة بيكون هو نفس الرقم اللي بيزيد معاكي في كل سطر. 1 2 3، وبعتبره اول عمود عندي. وفي اول عمود مش هشتغل تزايد، فمش هشتغل فوقيه تاني، هروح بقى لتاني عمود. احنا اشتغلنا هنا، هروح للي بعده. تاني عمود بشتغل بقى فوقيه انكريز تزايد مرتين، 1 كمان مرة في نفس الفراغ التاني 2. هرجع الاول دوت بشتغل فوقيه 1، اللي بعده يعني اشتغلت هنا لا هسيبه واروح للي بعده اشتغل 2، 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. نكرر تاني 1 واللي بعده 2، 1 2. يعني عمود عمودين عمود عمودين عمود عمودين لغاية ما بخلص كل السطر. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر. في السطر اللي جاي بقى هنبتدي نكون شكل الابل او التفاحة. في ثالث سلسلة ارتفاع بقفل بغرزة منزلقة. طيب الغرزة الاولى بنشتغل فوقيها منزلقة، واحنا كده كده قفلنا فوقيها منزلقة. الغرزة التانية بدخل اسحب الخيط واخرج منها، ومن الغرزة اللي بعد من الحلقة كمان اللي على الابرة بغرزة منزلقة. الغرزة اللي بعدهم بشتغل عليها غرزة حشو، عفوا غرزة حشو على طول. بروح اسحب الخيط واخرج، بيكون عندي يا بنات على الابره ادخل اسحب الخيط واخرج، بيكون معايا على الابره حلقتين بلف الخيط وبخرج منهم. وفي نفس الفراغ اللي احنا واقفين فيه هشتغل كمان غرزه نصف عمود. ازاي بشتغل النصف عمود؟ بيكون عندي على الابره حلقه بلف الخيط لفه واحده، بقى معايا حلقتين في نفس الفراغ هو بدخل اسحب الخيط واخرج. معانا على الابره 3 حلقات هلف الخيط واخرج منهم 1 2 3. يبقى اول فراغ قفلت فوقيه بمنزلقه، ومشيت للفراغ التاني بمنزلقه، ورحت للفراغ التالت اشتغلت حشو ونصف عمود. طيب الفراغ اللي جاي بيكون فيه 2 عمود بلفه في فراغ 1 1 كمان مره في نفس الفراغ 2. الفراغ اللي بعده عمود 1 بس. الفراغ اللي بعده 2 عمود بلفه 1 كمان مره في نفس الفراغ 2. الفراغ اللي بعده عمود 1 اللي جاي هيكون عمودين 1 2. والفراغ اللي جاي هيكون عمود 1. بعد كده الفراغ اللي بعده هيكون عندي غرزتين نصف عمود في فراغ 1 كده 1 2. والفراغ اللي بعده هيكون نصف عمود 1 كمان اللي بعده نصف عمود 1 بس. اللي بعده 2 نصف عمود في فراغ 1 كده 1 نصف عمود، وكمان مرة في نفس الفراغ 2. ارجع تاني اكون 1 1 كل واحد فيهم نصف عمود واحدة كده 1 نصف عمود، واللي بعدها 1 نصف عمود زي ما احنا شايفين. بعد كده 2 نصف عمود في الفراغ اللي جاي في فراغ 1 1 2. الفراغ اللي بعده نصف عمود واحدة. الفراغ اللي بعده هتكون غرزة حشو. وعندنا هنا بقى الاتنين اللي جايين هيكونوا منزلقة منزلقة، واللي جاية كمان منزلقة زي ما احنا شايفين. ارجع تاني بقى اللي انا عملته في الجهة دي هكرره هنا بس بالعكس. نبتدي بحشو، اللي جاية نصف عمود واحدة، اللي بعدها 2 نصف عمود 1 2. الاتنين اللي بعديهم نصف عمود، واللي بعدها نصف عمود، اللي بعدها هتكون 2 نصف عمود، بعدين نصف عمود نصف عمود. بعد كده هيكون عندي 2 نصف عمود في فراغ 1.
ارجع تاني بقى اقرر اني بشتغل في الفراغ اللي جاي عمود بلفة واحد، واللي بعده هيكون 2 عمود، 1 2 في نفس الفراغ، ارجع عمود، واللي بعده 2 عمود، 1 2، نرجع تاني عمود، واللي بعده 2 عمود، واحنا كده الغرزة دي كانت منزلقة، دي هتكون بقى نصف عمود وحشو في نفس الفراغ. وطبعا المنزلقة هي بروح بردك في نفس الفراغ الاول بقفل بنفس غرزة المنزلقة زي ما احنا شايفين، او في غرزة المنزلقة كده بكون كونت الابل او التفاحة بتاعتي زي ما احنا شايفين كده. باقي معانا ايه يا بنات؟ باقي معانا ان احنا نبتدي نكون المربع نفسه. هنبتدي بقى نضيف اللون الرمادي او اي لون قاعدة للمفرش زي ما انت حابة. نبتدي دلوقتي نجيب الخيط اللي هو الجديد، لون القاعدة، اللون اللي بتجمعي بيه كل وحدات المفرش. بس ايه، انا عايزة اقفل هنا بمنزلقة. بلف حلقة على الهواء، بدخل في الحلقة اسحب الخيط واخرج منها واقفل عقدة بداية. هسحب بقى الخيط بالشكل ده من الحلقة دي. المكان اللي انا واقفة فيه هشتغل فيه في نهاية السطر، يعني مش محتاجة اشتغل فيه دلوقتي يا بنات. همشي بقى ايه للمكان اللي بعده، مكان المنزلقة ده الاول، اللي هو طبعا المنزلقة اللي هنا بعد الغرزة الاولى، تاني منزلقة تعتبر عندنا. وهبتدي اشتغل من المكان دوت غرزة نصف عمود مع غرزة الحشو اللي جاية كمان. هشتغل الاتنين مع بعض ايه في فراغ واحد من فوق، يعني هرتفع 1 2 سلسلة واعتبرها نصف عمود، واروح للغرزة اللي بعدها كمان واجمعها معاها بغرزة نصف عمود. الاتنين هيكونوا بحلقة واحدة معايا ايه يا بنات من فوق. بعد كده غرزة اللي جاية هتكون كمان نصف عمود فوق النصف عمود دي. بعد كده الغرزتين اللي جايين هيكونوا كل واحدة فيهم غرزة حشو، 1 حشو، واللي بعدها كمان 1 حشو. الغرزة اللي جاية هتكون نصف عمود، الغرزة اللي جاية هتكون 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. هنا بقى هبتدي اكون زاوية، هاخد سلسلتين 1 2، هروح للغرزة اللي بعدها وهكون فيها كمان 2 غرزة عمود بلفة. انا اشتغلت دي اخر واحدة، اللي بعدها فين اهي، بس هي الفتحة بتاعتها ضيقة شوية مش عارفة ليه. كده 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2. ودايما ندقق يا بنات في الشغل، عشان بصوا كان في غرزة بالنسبة لي انا مش شايفة حرف الفي بالنسبة لها، فانا لو كنت سبتها كان العدد هيختلف معايا. ناخد بالنا كويس جدا لان المربعات دي بتعتمد على العدد. بعد كده الغرزة اللي جاية هتكون غرزة نصف عمود واحدة، السبع غرز اللي جايين هنشتغل فيهم حشو. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7. ارجع تاني نصف عمود، واللي بعدها كمان هيكون فيها نصف عمود، والغرزة اللي جاية هيكون فيها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2. اخد سلسلتين واكون الزاوية التانية، الغرزة اللي بعدها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، الغرزة اللي جاية هيكون فيها واحدة نصف عمود، الغرزتين اللي جايين بيكون فيهم حشو، يعني كل واحدة فيهم حشو، لا حشو يعني مش هنلف الخيط على الإبرة، حشو، واللي بعدها كمان حشو. ارجع 2 واحدة بس يا بنات نصف عمود،
مكان بقى غرزتين المنزلقة كده فيه، ايوه كده صح، مكان غرزتين المنزلقة هنشتغل فوقيهم كل واحدة فيهم غرزة عمود بلفة. طبعا المنزلقة احنا بنشتغل فوق حلقة واحدة بس اهي، بس ناخد الحلقة ايه بشكل مظبوط عشان خاطر ممكن ناخد حرف الفي كله. بشتغل عمود بلفة، وكمان المنزلقة اللي بعدها عمود بلفة، ارجع اشتغل غرزة نصف عمود، والاتنين اللي جايين بيكونوا حشو، وحشو، بعد كده نصف عمود واحدة، بعد كده الغرزة اللي جاية هيكون فيها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 سلسلتين، 1 2، ارجع الغرزة اللي بعدها فيها 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 2 بالشكل ده. بصوا خلاص شكل القبل المتكونة في المنتصف، وابتدينا خلاص نقفل ايه المربع. السطر دوت هو بس سطر تأسيس المربع، وبعد كده ايه بنبتدي نشتغل بشكل طبيعي بقى عادي. اشتغلنا كده 2 عمود بلفة، ارجع اشتغل حشو حشو، عفوا نصف عمود نصف عمود و7 حشو، نصف عمود واللي بعدها كمان نصف عمود، وبعد كده نعمل 7 حشو. بسم الله كده، 1 2 3 4 5 6 7. ارجع اعمل نصف عمود واحدة، بعد كده الفراغ اللي جاي هيكون فيه 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2 سلسلتين، 1 2، والفراغ اللي بعده هيكون فيه 2 عمود بلفة، 1 2 في نفس الفراغ، ارجع اشتغل نصف عمود واحدة، ارجع اشتغل 2 حشو، ده 1 واللي بعدها 1 حشو، بعد كده نصف عمود، بعد كده الغرزة الأخيرة اللي أنا طبعا ما اشتغلتش فيها في البداية هشتغل فيها الغرزة دي والغرزة دي اهي مكان المنزلقة، بشتغل فيها كده. بصوا أنا دخلت لفيت الخيط وخرجت، خليت معايا حلقتين، هرجع ألف الخيط وأدخل، ألف الخيط وأخرج. معايا كده كام حلقة؟ حلقة أساسية 1 2 3 4، يعني 5 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض كده. بشتغل غرزتين نصف عمود في آخر فراغين موجودين عندي. في تاني سلسلة ارتفاع ببتدي اعد 1 2 اهي، بدخل وبقفل بغرزة منزلقة كده. طبعا السطر ده وهو بيكون طبعا اهم سطر عندي زي ما احنا شايفين، بنبتدي نكون فيه المربع، وبيكون بعد كده بقى شغلنا مفيش اسهل منه، مفيهوش اي مشكلة خلاص. السطر اللي جاي كله بيكون بغرزة النصف عمود، باجي عند السلسلتين بشتغل فوقيهم زاوية مكونة من 2 نصف عمود، سلسلة 2 نصف عمود، والسطر اللي جاي بيكون كله بغرز الحشو، وبردك عند الزاوية بشتغل حشو سلسلة حشو. واللون الاحمر خلاص اشتغلنا عليه سطر كامل، في المرحلة دي بتبتدي تقصيه خلاص مفيش فيه اي مشكلة. هرتفع بقى سلسلتين 1 2، وبكون اشتغلت فوق اول فراغ، هروح بقى فوق تاني فراغ واشتغل نصف عمود، هفضل بالكروشيه على كل السطر زي ما احنا ايه هنشوف دلوقتي، نصف عمود نصف عمود نصف عمود فوق كل غرزة بتقابلني لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. وفوق السلسلتين بيكون بس عندنا هو ده المكان الوحيد اللي بيكون فيه اختلاف شوية، لما بوصل السلسلتين بشتغل 2 نصف عمود 2 سلسلة 2 نصف عمود، كمان مرة في نفس الفراغ اهو كمان نصف عمود، 1 2 سلسلة، وهدخل في نفس الفراغ اكون كمان 2 نصف عمود، 1 2.
تتكون عندي الزاوية زي ما احنا شايفين، وبرجع اكمل كل غرزة بتقابلني فيها نصف عمود واحد لغاية ما بوصل للزاوية التانية فيها 2 نصف عمود، سلسلتين 2 نصف عمود، كله نصف عمود، وهكذا طبعا بكمل لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني، وفي نهاية السطر خلاص بنروح لتاني سلسلة ارتفاع، نقفل بغرزة منزلقة. السطر اللي جاي كله بغرز الحشو بارتفاع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو، وفوق كل غرزة بتقابلنا بشغل غرزة حشو واحدة لغاية ما بوصل الى الزاوية، بشغل فوق الزاوية حشو سلسلة واحدة حشو. طريقة تشبيك الوحدات بتكون بطريقة غرزة المنزلقة وموجودة عندنا على القناة، او بطريقة الخيط والابرة وبردك موجودة الطريقة عندنا على القناة. اتمنى ان هي تنول اعجابكم. كده وصلنا للسلسلتين اشتغلت فيها حشو وسلسلة واحدة بس وواحدة كمان حشو، وارجع بقى اكمل على كل الغرز اللي تقابلني حشو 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 لغاية ما بوصل الى نهاية السطر. بالخيط وبالابرة بس بنعمل حاجة بسيطة كده، بنفضل نخيط في المكان ده، نعمل شكل الجذوع او الجذور بتاعتها من هنا ومن هنا برضك جزء بسيط، وبعد كده بنخيط عليها ورقة شجر بنعملها باللون الاخضر. وشرحت معاكم في فيديوهات قبل كده اكتر من شكل الاوراق الشجر. اتمنى طبعا اللي يرجع لها تاني او يتابعها ان هي تنول اعجابكم، ولو حابين ان احنا نعيد مع بعض اكتر من شكل واشكال جديده لاوراق الشجر اكتبوا لي وانا من عينيا الاتنين. بكده بكون وصلت لنهايه وحدتنا النهارده، وحده التفاحه، وطبعا بكمل بنفس الطريقه لغايه ما بوصل للنهايه وبقفل بمنزلقه. استنوني طبعا في فيديو جديد من اشكال جديده من الفواكه والخضروات، وان شاء الله كمان هشرح معاكم اكتر من شكل للانيمالز الحيوانات وحاجات كتير جدا باذن الله. كمان هنشرح منها مربعات جميله جدا نقدر نكون منها بطاطين او مفارش سفره. دي كانت فكره الفيديو النهارده، واتمنى يا رب ان هي تكون سهله وبسيطه عليكم وان هي كمان تنول اعجابكم. ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.